أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، حي القيوم، حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، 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 فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون، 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 فستبصر ويبصرون،
فستبصر ويبصرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي فألقوه على وجه فألقوه على وجه فألقوه على وجه فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا فلما جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا فلما جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا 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 فلما أن جاء البشير ألقى على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا على وجه أبي يأت بصيرا اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا فاذهبوا بقميصي هذا فألقوا على وجه أبي يأت بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقى على وجهه فارتد بصيرا فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا فلما أن جاء البشير ألقى على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا
على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا على وجهه فارتد بصيرا فلما أن جاء البشير والقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون فلما أن جاء البشير والقى على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين بسم الله يحرق كل سحر في العين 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 بسم الله يحرق كل جن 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 في العين بسم الله يبطل كل سحر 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 في العين فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم
فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. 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 سلام قولا من رب رحيم.